السلام عليكم. إذا بالنسبة للدرس الأول في الرياضيات l'arithmétique ان دونك الحسابيات في المجموعة، واحد المجموعة جديدة هي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. دونك لو بروميي باراغراف l'ensemble des nombres entiers naturels نوطي ان. إذا مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية اللي غنرمزولها بلا لتر ان ماجيسكول. إذا بالنسبة للديفينيسيون تعريف يقول tous les nombres كل الأعداد أونتي صحيحة ناتورال طبيعية كومبوز تتكون ولا كتشكل ولا تكون ان انصوب واحد المجموعة اون نوت نرمزو لها اف ان ماجيسكول ونكتبو هذيك الكتابة ان تساوي هذيك مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية من صفر واحد اثنان إلى آخره. فوكابيلاري سامبول يعني مصطلحات ورموز. لو نومبر زيرو العدد صفر هي لو نومبر اونتي ناتورال نول، هو العدد الصحيح الطبيعي منعدم. لي نومبر اونتي ناتورال العدد الصحيح الطبيعي نون غير منعدمة كومبوز ان انصومبل كتكون لي واحد المجموعة نو لو نوطون نرمزو لها باغ لو سامبول بالرمز ان نجمة، ان اطوال، ان نجمة، وهي مجموعة الأعداد هي العدد الصحيح الطبيعي ما عدا الصفر. الصفر كنحيدوه. et l'ensemble des entiers naturels non nuls. كيعطيو امثله تما وكاين هذاك الرمز ديال ينتمي لا ينتمي ابارتيان بارا شفتو هادشي في الثالثه اعدادي. اذا غنمر مباشره كاين هذوك ليزومبل لي نومبر بير اي امبير دونك الاعداد الزوجيه وغير الزوجيه. تعريف ا واحد العدد اذا نومبر اونتي ناتوريل وعدد صحيح طبيعي بير زوجي s'il existe un entier naturel إذا وجد واحد العدد حقيقي واحد العدد صحيح طبيعي تلك بحيث كتساوي 2 في كنشوفو في كيتكتب على هاد الشكل جوج كنقول مباشرة أن عدد صحيح طبيعي. العكس إلا كان فرضي ان بير كنكتبو على الشكل ديال جوج كزائد واحد. دونك يمكن لكم تعمروا هذاك الجدول راه سي فاسيل. دونك الديفيزور قواسم ملتيبل مضاعفات ديال النومبر. دونك نتوما ديجا فاش كنتو شفتو المضاعفات وقواسم واحد العدد مازال مثلا قالك ا اي بي هادي ا و بي دو زيليمون عنصران دو ان من مجموعة ان مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية لونسومبل دي نومبر اونتي ناتوريل. on dit que a إذا ملتيبل نقولو أن ا مضاعف للعدد بي s'il existe un nombre entier إذا وجد واحد العدد صحيح طبيعي ناتوريل petit n tel que a تيغال ا بي هاديك فوا ان هاديك النجمة راه فوا ماشي بحال ان اطوال بحال النجمة الكبيرة هاديك تما هاديك النجمة راه كيقصدو بها الضرب. إذا a تيغال ا بي فوا ان دونك a هو لو ميلتيبل بي هو داك اللي كنقلبو لو ميلتيبل ديالو هو اي دونك هاكا هو هذاك النومبر اللي كيربط بيناتهم. دونك ميتيبل دونك دابا غنمشيو ندوزو ديريكتومون للديفيزور. ديفيزور هو قاسم. هذيك العلاقة ديال ا كتساوي بي مضروبة في ان كتبقى صالحة، غير نقول بأن إلا كان هو المضاعف ديال بي فإن بي قاسم ل أ. بالفرنسي كنقول بأن بي ان ديفيزور دو أ. فوقاش كيكون إلا كانت هاديك العلاقة كتربط بيناتهم بأن أ كيساوي بي مضروب في واحد العدد صحيح طبيعي. هذاك ان خصو يكون عدد صحيح طبيعي ماشي عدد عشري أو لا عدد فيه ناقص، لا، ولا عدد كيكون في إذا هذا خصو يكون صحيح طبيعي. يمكن هذيك الكتابة كتساوي بي نردها على شكل قسمة إقليدية كنا شفناها مثلا في السادس كاب لا قسمناه على بي. إذا كيتسمى المقسوم بي مقسوم عليه ان هو لو كوسيون هو الباقي والخارج كنلقاوه صفر، خارج صفر. إذا دابا غنمشيو بالنسبة واحد الباراغراف
العنوان ديالها كريتير دو لا ديفيزيبيليتي، يعني مقياس ديال القسمة. هادشي كنتو شفتو في الابتدائي. مثلا كنقولو مثلا النومبر ان واحد العدد صحيح طبيعي كيكون قابل للقسمة على 2. الا كان هذاك لونيتي ديالو يعني الوحدات عدد رقم الوحدات اما كيكون 0 ولا 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8. عاوتاني ان قابل للقسمة ديفيزيبل باغ 3 فوقاش الا كان هذاك لا سوم دي سو شيفر دو سي شيفر، يعني مجموع الارقام ديالو كتكون قابلة للقسمة على 3. اللي واضحة. نعطيكم مثال بحال مثلا ناخذ مثلا 15 فيه شي رقمان، فيه 1 و5 اللي جمعتهم يعطيوني 6 قابلة للقسمة على 3. 6 كتساوي 3 في 2 و2 هو داك الان حنا اللي قلنا لكم في الدرس هو عدد صحيح طبيعي. ايضا ان هذا ان يقبل القسمة على 4 اذا كانوا مثلا هذوك لو دو ديرني شيفر ديفيزيبل با 4. عاوتاني قابل القسمة على 5 الا كان لونيتي ديالو 0 ولا 5، وقابل القسمة على 9 الا كان الصوم ديال الارقام ديالو كيكون ديفيزيبل على 9. بحال 18 قابل على 9 لحقاش الا جمعت الارقام ديال 18 يعني 1 زائد 8 كتعطيك 9، و9 قابلة للقسمة على 9، وهذاك الان اللي ما بيناتهم هو 1. اذا غنمر مباشرة لهذوك الامثلة اللي كيكونوا هنا نتوما غتخدموهم، ولا كانوا شي دي كيسيون طرحوهم. اذا غندوزو لواحد المفهوم جديد ديال سكون ابل لي نومبر بروميي لا فاكتوريزاسيون. اذا ان نومبر بروميي بالعربيه باللغه العربيه هو عدد اولي. اذا ما هو التعريف ديال العدد الاولي؟ كيقول لك اسيدي ان نومبر بروبريتي هي خاصيه. دونك ان نومبر اونتي ناتوريل عدد صحيح طبيعي رمزه بي نون نول غير منعدم يعني لا يساوي الصفر. يديفيرون دو ان ايدي برومي يخالف 1 يعني غير منعدم ويخالف 1 يعني ما كيساويش صفر وما كيساويش 1. كنقولوا له ودي هذاك راه عدد اولي، بمعنى شنو معناتو؟ ça veut dire si seul diviseur sont 1 et lui-même. إذا كان قاسماه صون واحد lui-même نفسه. كاين دوك زيكزومبل مثلا كاين 9 مثلا بحال 7 هو عدد سي ان نومبر بروميي، 5 كذلك، ولكن بحال 4 ليس عدد اول سي با ان نومبر بروميي. بوركوا؟ باسكو لي ديفيزور ديال 4 كاينين 3، كاين 4 وكاين 2 وكاين 1. بينما في التعريف كيقول لك النومبر بريمي هو النومبر اللي كيكونوا جوست كيكونوا عنده 2 ديفيزور اللي هو 1 et lui-même. Donc on admet que tout nombre entier نقبل أن كل عدد صحيح طبيعي non nul غير منعدم est différent de 1 s'écrit sous la forme d'un produit des facteurs premiers. إذا حنا كنا ديجا فيو شفنا في هذه مفهوم التعميل، حتى في الأولى هذا شفنا مفهوم التعميل. إذا أي عدد أولي يمكن نكتبو على شكل جداء دي فاكتور بروميي، يعني شكل جداء ديال العوامل. هذوك العوامل الأعداد ديالها أولية. مثلا إلا خديت باغ اكزومبل ناخد مثلا ناخد العدد مثلا هذاك العدد خلينا هذا العدد كبير مثلا 640. هذا 640 هو عدد أولي. لا 640 عدد غير أولي. 640 عنده بزاف القواسم أكثر من جوج. هذا العدد الصحيح الطبيعي 640 يمكن نكتبو على شكل جداء العوامل، وهاد العوامل الأعداد ديالها كتكون أولية. إذا كندير القسمة كنبقى نقسم على جوج، كنبدا بالقسمة ديما على جوج. كندير 640 كنبقى نقسمها على جوج. داكشي اللي كيعطيني في الخارج كنبقى نقسم حتى كنوصل لجوج 7 المرات، يعني آخر جوج، يعني الجوج السابع اللي كنجي نقسمو على كنشد داك العدد اللي خرج ليا كنعاود نقسمو على الجوج السابع ما كيعطينيش، كيمشي ل3 ما يعطيش، 4 لا كيمشي ل5.
كنشد هاداك العدد كنقسمو على 5 كيعطيني واحد العدد، كنجي كنعاود نقسم صافي قسمة ما هنا فين نزيد، وكنحيد كنكتبو على شكل ديال هذيك الكتابة. وهذيك الكتابة شنو كتسمى لا ديكومبوزيسيون، التفكيك اون فاكتور إلى عوامل أولية بروميي دو نومبر العدد 640 60 40. دونك il nous reste تبقى لينا مفهوم ديال PGCD ou le PGCM et on va terminer avec le cours. Donc nous avons vu donc un nombre عنده les multiples ديالو وعنده أيضا les diviseurs ديالو، إذا هو عدد صحيح طبيعي، عنده الأعداد، عنده المضاعفات ديالو، وعنده القواسم ديالو. لكن مثلا إلا خديت أصغر مضاعف عنده وكيكون عنده عاوتاني القواسم كيكون أكبر قاسم عنده. نعم، دابا إلا خديت عددان أ و بي وقلت لك عطيني هذوك العددان أ و بي بجوجهم كيكونوا المضاعفات ديالهم، كل واحد عنده المضاعفات ديالو الخاصين ديالو وعنده القواسم الخاصين ديالو. قلت لك اودي عطيني المضاعف المشترك الأصغر ما بين هاد العددين أ و بي. اش كنديرو؟ كنشدو العدد أ مثلا بحال 18 كنعطيه المضاعفات ديالو، وكنشد بي مثلا بحال 15 وكندير المضاعفات ديالو، وكنحاول نقلب على المضاعف المشترك الأصغر. كاين بزاف المضاعفات المشتركة بيناتهم، أنا كنقلب على المشترك الأصغر هي لو بلو بوتي وي كومان ملتيبل، هو اللي كيتسمى لو بلو غران كومان ملتيبل، هو أصغر مضاعف مشترك، ويغرمزولو بال PGCM. PGCM ديال أ بي مثلا ديال 18 و 15 غادي نلقاوه. بالنسبة لهاد الأعداد أ و بي عندهم أيضا القواسم، غنقولك أنا عطيني القواسم المشتركة، أنا نحددوها نديرو ليهم دوائر. غنقولك أودي عطيني أكبر قاسم مشترك ما بيناتهم، هذاك اللي غنسميوه لو PGCD، لو بلو غران كومان ديفيزور، أكبر قاسم مشترك. كومان هو مشترك، ديفيزور هو قاسم. مثلا نفس الأعداد 8 و 15 غادي نبحث على القواسم ديالها، و 15 نبحث على القواسم ديالو واش عندهم، ولكن راه ماشي غادي يكونوا ضروري غيكونوا يقدر يكونوا ما يكونوش، وداكشي لو ريست راه غير واحد الطرق باش كنحسبو. ولو كو a été terminé. Si on a des questions, donc je vous laisse le soin de bien écouter les messages audio. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser.